يا ساتر وش ذا الصوت؟ والله شباب الصوت ما يطمن، فلذلك خلوني اركض لان الوضع هنا. السلام عليكم، معاكم اخوكم عمر، وحياكم الله اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو شباب راح نكمل خليني اكمل المقدمة، راح نكمل The Last of Us. فلا تنسون يا شباب الاشتراك في القناة، ضغط زر like، نشر هذا الفيديو. هذه الغبية ذي تقعد تسولف. okay خلينا نلقط الاغراض. لحظة، انا اول شيء معي اي هذه كويس. okay يلا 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 يلا. Yeah, me too. Just keep it down while we're going through this area. Okay? اوه اوف يا شباب، والله المكان مليان. اوف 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 اوف, أوف. تشوفون هنا شباب في ثلاثة. لحظة لحظة، واللي تعال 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 يا حبي، تعال تعال بيك بموضوع. ليه يشوفوني ليه يشوفوني ليه يشوفوني؟ please ارحم لي امك. هدوء، لا ننطرح. يا حبيبي تعال تعال، سوف تموت الليلة. تعال يلا يلا انسدح نوم. خلاص كفي، اعطيناك وجه نام. طيب باقي يا شباب واحد. okay وين هذا الواحد؟ وين هذا الواحد؟ وين؟ شفته. ليه يشوفنا ليه يشوفنا يا بنت اهجدي. تعال تقول لي، ها تقول لي لا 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 لا. ايوه خليك خليك تكي، عرفت؟ بس نوم سلطان، نام نام، يلا يلا ودع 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 يا حيوان. المصيبة يا شباب مو هنا، المصيبة ان فيه عدد كبير منهم داخل. يعني شوفوا ما ادري، لا ما يبين شيء. اوف اوف، الا والله هنا يبين. اوف هناك ثلاثة فوق فيه. New head honcho. Same bullshit talk. I don't know, now that we have enough. لا ما عندي من ذي. يا أمي يا أمي يا أمي يا أمي، تعالي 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 يا إيلي، اهجدي يا بنت. أيوة. That shit ain't happening. I've heard that expansion talk way too many times. And every time we try, it ends up with a ثلاثة منهم. طيب. You know, maybe things will be different now. مولعة الدنيا مولعة. ابلع ابلع. ايوه ايوه. وينه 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 وينه؟ اها بس اها بس، نام بنت. يا كثرهم والله كثير. يا ولد والله ما توقعتم يا اخي بذا العدد. يا ساتر. بنت بنت ابعدي، يلا اهجدي. لا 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 إيلي يا غبية. انفضحنا انفضحنا انفضحنا. تعالي هنا يا كلب. انحاشوا. ايلي النكبة، والله مو بايلي مني انا. ايوه ارجوكم. مع مولوتوف ذا. اهدى. يا ساتر. يا غبية لا تفضحينا يا إيلي. أنا انقفضت يا أخوانا. ابعد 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 ابعد. كفو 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 كفو. لا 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 لا. تعالج تعالج تعالج. يا ويلي وش ذا؟ يا ساتر. امتكي ذا الدلخ ذا. تخافين وانتي معاي. ذولي ميتين بتنسدح معهم. يلا نوم نوم نوم. يا أمي يا أمي. لا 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 لا. أنا يا شباب تهورت. جبن الكلب. ابلع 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 ابلع. لا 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 لا. شفته. استح حيوان. يا ويلي يا ويلي. Excuse me. طيب شباب انا بلقط بعض الاغراض واجيكم، ايش رايكم؟ okay شباب احنا لقطنا الاغراض، اخذنا كل شيء، هنكمل طريقنا. احنا محترمين ننزل مع الدرج زي الناس، ما نبي نخربها. اوه يوجد هنا اغراض. طيب كمل طريقنا هنا، والله يستر من اللي راح نواجهه الان. لا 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 لا، وش ذا؟ شوف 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 الحقير خرب الطريق علينا هو خويه. اوريكم يا كلاب. يلا يلا. طيب ممتاز ممتاز. يلا. لا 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 لا، شايفه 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 يا ولد الهمر. لا لا لا، يضربون نار، بس يضربون مين؟ طنشت كأنك ما تشوف شيء. يضربون اوادم او clickers او ما تدري عاد. يلا هذا اتمنى بس تتعلم السباحة في الجزء الثاني، انا ماني بناقصها بعد، مش كني بلعب فيها بالجزء الثاني. يلا اطلعي. ممتاز. يلا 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 امشي امشي وراي. يا ولد هنا تلقيت اغراض كثير. اوه يلا شباب والله يمديني ها اطور ال health. ممتاز والله كويس، بعد زود لي ال health. وله يا ساتر. complaining. I bet you're not. We done here? I got another floor to check, man. Check for what? I ain't seen a clicker in weeks. في غيرهم. Because we're thorough. We're gonna keep being thorough. Let's wrap this up, right? All right, whatever. كويس، هذا ما حس يا شباب. والله يا ولد كثير. يا ولد والله كثير منهم. ويلي ويلي. Take you up on that. تمام. لا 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 يقفطني. اوف، في واحد شباب فوق انا توني شايفه. يا عمري ما شفتني، تعال ابغاك. نام نام نام. طيب بإمكاننا أن نفتش يا شباب ونرى بعض الأغراض. Okay شباب، ها أدري الطريق من هنا، بس خلوني أتأكد هنا كم واحد بس منهم. لا يشوفني، ابعدي. يلي يلا يبطلي عباطة. الحيوان وين وقف؟ ايوه تعال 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 يا حبيبي تعال. لا ننطرح من اخوياه. ها بشري. وله في هنا بعد واحد، كيف نجيه ذا؟ يا ويلي. با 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 با، تشوفونه؟ ايش قاعد تسوي يا حبي؟ في احد غيرك؟ والله كثير. هذا بيتحرك ولا بيبقى ثابت؟ خليك على حالك. ممتاز. طيب اخوياه شفتهم والله يا ولد كثير منتشرين صح؟ ايوه يا ويله، في احد غيرهم؟ ثلاثة. ايوه يلي اهجدي. is this fucker? خويه شاف، ما انتبه. اقول بص، باقي احد؟ والله باقي. الي الي الي. ول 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 ول، انتبهوا لي يا ساتر، من وراي معاه shotgun. كفو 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 يا ايلي. ما ادري ايش سوت هي. باقي احد؟ يا ويله، وش ذا؟ وليش؟ اتوقع اني خلصت منهم. انا شباب القط الاغراض واجيكم. يلا شباب نكمل طريقنا. لقطنا الاغراض. انا ما ابي انتكب صراحة. اي شفته. تبغاني يا ايلي اترك هذه الاغراض؟ ما تستحين انتي؟ ها؟ اوه هنا انا مفلل مولوتوفات، امور طيبة. okay يا سلام، نطلع مع السلم. يلا يلا يا ايلي تعالي. وش ذي الاصوات؟ اوف اوف اوف، شوي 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 شوي. يلي وينك؟ يلا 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 يلا. يلا اطلعي. يلا انت تستطيعين. لا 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 ولا طحت، بس الحمد لله. الحمد لله أنا تمام. يا ويلي، والحين وش السوات؟ خلاص أنا بدبر أموري، أنا بدبر أموري. خلاص صص. يا ساتر والله جيش جيش يا حبيبي. يمه يلعن شكله حيوان يا ابن الكلب. اوف اوف اوف، ابعد ابعد ابعد. وين الثاني؟ يمه خوفني من الكلب. يلعن شكلك اهجد. يا ساتر قسما بالله عيال انهم خرشه. يا يما يا يما ادري انهم ورائي. ابلع. يا ساتر انا طحت. وينه؟ يا ويلي. اوه شوف الكلبة، يا كلبة لا تطقين لا تطقين لا تضربين، حقيرة الأدب. يا ساتر. يا ويله شفتوا كيف يا جماعة؟ وش ذا؟ شفتوا كيف ذا ميت؟ ما لهم حس. اوه لقيت شباب بطاقة. في شيء. طيب يا جماعة والله ظلام. اوه شوف شباب هنا في ماطور. ادي. ايوه ايوه. طيب يا شباب ارجع يا شباب. ايوه يمه يا ساتر وش ذا الصوت. والله شباب الصوت ما يطمن، فلذلك خلوني اركض لان الوضع هنا. اسحب على امك، انا ماني برايق لك. اضرب يا جول، صفقني ذا كفوف. يرحم لي امك، اضرب زي الناس. يا يمه يا يمه والله يا شباب ان الصوت يلعن ابليس. يا ساتر افتح افتح. لوتر يا امي. يا ساتر والله يا شباب انه يخرش. سمعتوه؟ لوتر. يا لا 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 لا، الحمد لله اني شردت منه، الحمد لله. جهز مسدسك علشان والله يا شباب أن أخرش خرشا خرجتها في العالم. طيب clickers شباب، في clicker. أح اثنين. Okay. ايوه. Make sure we didn't miss any more of these fuckers. ايوه تعال تعال. وين خويك؟ خويك كان هنا. يا ويلي ظنني انطرحت. يا يمه ايوه ممتاز. باك شوي يجي عليه السهم، سدحناه كويس. وين البقية؟ هنا clickers قتلوه. طيب احسن شيء سويتوه انكم قتلتوا ال clicker. لا اتوقع انه ما بقي الا هو لحاله صح؟ اتوقع. تعال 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 تعال. اوه هذا السلم كويس. طيب السلم يا حبي، نحط السلم هنا بس باقي الخبلة ذي. يلا خلونا نطلع. لا، لا اله الا الله. اوف اوف اوف. لا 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 لا، مربع مربع مربع. اضغط يا حبيبي مربع لين تزبط امورك. ايه وحش. لا لا لا، المسدس المسدس المسدس، مربع مربع مربع. تكفى تكفى المسدس. لا المسدس. ايوه كفو. والله اسطوره يا ايلي. انا اطلقت عليه ها؟ ايوه انت اطلقتي عليه. يقول اشعر بالغثيان يعني. لو بقيتي بعيد. I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid. كنت بموت على يدك. How about hey Ellie? I know it wasn't easy, but it was either him or me. Thanks for saving my ass. عيب عيب. Got anything like that for me, Joel? We gotta get going. يلا مشينا. Lead the way. يلا امش قدامي. لا اله الا الله. طيب ايش فيك زعلان يا جول؟ الحمد لله انها انقذتني. يلا يجي منها والله. والله ما قصرت ايلي. طيب هنا يا شباب انا خلوني القط بعض من الاغراض. واضح ان هذا المكان مكان تلقط فيها اغراض. كمان ايلي كمان. We need to get back out, find that bridge. Tell me where to go. I hate this crap. طيب يعني شباب نكمل مغامراتنا. لحظة لحظة، يكون في أحد هنا؟ لا ما في أحد. I'll be able to get there with this. تعالي. Hey, how about a hand? You sure you can trust me with that? Ellie. يلا. Push. I am. Push harder. There, how's that? Let's go. يلا مشينا. اوكي ممتاز. نكمل شباب طريقنا. خلنا ناخذ لفه نشوف في شيء هناك ولا ما في شيء. ما تدرون، لعل وعسى شوف زي كذا يخبوا لك اغراض. ممتاز جدا. يخبوا لك اغراض، ليش ما يخبون لك؟ بس تنقصني يا شباب والله بعض الاغراض. يلا ما في مشكله، ان شاء الله نعوضها قدام. تبي عصير صديق؟ مو بوقتك والله، والله مو وقتك، والله مو وقتك. عصير عصير والله يا حبيبي مو وقتك، امشي. ما في شيء هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. طيب الطاولة الأخيرة في عندها شيء؟ برضو يا شباب الطاولة الأخيرة لا يوجد شيء. يلا نكمل. ايوه هذا المكان يا شباب انا تذكرت وشو، فما ابي اطول فيه، ابي اختم هنا. تمام، فالى هنا يا شباب نكون وصلنا لنهايه حلقتنا. اتمنى تكونوا استمتعتوا، لا تنسوا الاشتراك في القناه وضغط زر اللايك ونشر هذا الفيديو. نهايه كل فيديو يا شباب احب اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، وسلام.